السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة هيلو كروشي شانيل. في هذا الفيديو إن شاء الله سأشرح طريقة عمل شريط دونتيل أو حاشية بالكروشيه لتزيين الملابس مثل القفطان أو الجلابة، وكذلك لتزيين المناديل. يعني لها عدة استعمالات. بالنسبة للخيط المستعمل في هذا العمل استعملت هذا النوع من الخيط، اشتغلت بإبرة كروشيه رقم 1.30 ملم. سأنتقل الآن إلى الشرح. سأشتغل عقدة البداية ثم 5 غرز سلسلة، 1 2 3 4 5، ثم أترك 4 غرز سلسلة. أشتغل في الغرزة الخامسة، أشتغل هكذا 3 أعمدة بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، ثم 3 سلاسل في نفس المكان. أشتغل 3 أعمدة بلفة، ثم 3 سلاسل، ألف الشغل وأنتقل إلى فراغ 3 سلاسل وأشتغل صدفة 3 أعمدة، ثلاث سلاسل، 3 أعمدة، ثم أشتغل 3 سلاسل، ألف الشغل وأنتقل إلى فراغ 3 سلاسل للصدفة وأشتغل صدفة كذلك، العمود الأول، العمود الثاني، الثالث، ثم 3 سلاسل في نفس المكان، 3 أعمدة، ثم أشتغل 1 2 3 4 5 5 غرز سلسلة وأنتقل إلى فراغ 3 سلاسل، يعني كما ألف الشغل كما لاحظتم، ثم أشتغل 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة في نفس المكان، يعني غرزة صدفة، ثم 3 سلاسل، ألف الشغل، ثم أنتقل إلى فراغ 3 سلاسل وأشتغل كذلك صدفة، يعني 3 أعمدة، 3 سلاسل في نفس المكان، 3 أعمدة، ثم أشتغل سلسلتين وأنتقل إلى فراغ 5 سلاسل هذا، ثم أشتغل عمود بلفة، غرزتي سلسلة، ثم في نفس المكان عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة، غرزتي سلسلة في نفس المكان، عمود بلفة، غرزتي سلسلة في نفس المكان، عمود بلفة، غرزتي سلسلة، عمود بلفة. سأشتغل 6 أعمدة بلفة يفصل بينهما غرزتي سلسلة، ثم أنتقل إلى هذا الفراغ، فراغ 3 سلاسل لغرزة الصدفة هذه، ثم أشتغل حشو، ثم 3 سلاسل وأقلب الشغل
أنتقل إلى فراغ سلسلتين هذا وأشتغل عمودين بلفة، العمود الأول العمود الثاني، ثم أنتقل إلى فراغ سلسلتين الموالي، أشتغل منزلقة، ثم 3 سلاسل في نفس المكان، عمودين بلفة، العمود الأول العمود الثاني، ثم أنتقل إلى فراغ السلسلتين الموالي وأشتغل منزلقة، ثم 3 سلاسل وفي نفس المكان عمودين بلفة، العمود الأول والعمود الثاني، ثم أنتقل كذلك إلى الفراغ الموالي، أشتغل منزلقة، ثم 3 سلاسل في نفس المكان كذلك عمودين بلفة، ثم ننتقل إلى الفراغ الموالي لغرزتي السلسلة، أشتغل كذلك منزلقة، 3 سلاسل في نفس المكان عمودين بلفة، العمود الأول والعمود الثاني، تحصلين على هذا الشكل، ثم أشتغل 3 سلاسل وألف الخيط حول الإبرة وأنتقل إلى الصدفة هذه، ثم أنتقل إلى هذه الصدفة، ثم أشتغل صدفة، يعني 3 أعمدة غرزتين 3 سلاسل عفوا و3 أعمدة، ثم نشتغل 3 سلاسل، أقلب الشغل وألف الخيط حول الإبرة وأنتقل إلى فراغ ال3 سلاسل لغرزة الصدفة، أشتغل صدفة كذلك، يعني 3 أعمدة بلفة، 3 سلاسل، 3 أعمدة بلفة في نفس المكان، ثم أشتغل 5 غرز سلسلة وألف الشغل، ثم أنتقل إلى فراغ 3 سلاسل وأشتغل كذلك صدفة، 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة في نفس المكان، ثم 3 سلاسل، أقلب القطعة هكذا وأنتقل إلى فراغ 3 سلاسل، أشتغل كذلك صدفة، هي 3 أعمدة، 3 سلاسل و3 أعمدة في فراغ 3 سلاسل، ثم أشتغل غرزتي سلسلة وألف الخيط حول الإبرة، أنتقل إلى هذا الفراغ يعني فراغ ال5 غرز سلسلة وأشتغل نفس الشيء الذي اشتغلته هنا، يعني 6 أعمدة بلفة يفصل بينهما غرزتي سلسلة، اشتغلت العمود الأول، سأشتغل غرزتي سلسلة، أضيف العمود الثاني غرزتي سلسلة، أضيف العمود الثالث غرزتي سلسلة، العمود الرابع غرزتي سلسلة، العمود الخامس، العمود الخامس، سلسلتين، ثم العمود السادس،
أتمنى أن يكون واضح. لاحظوا. ثم أنتقل إلى هذا الفراغ 3 سلاسل أشتغل حشو، ثم أشتغل 3 سلاسل ألف الشغل، وفراغ ستيلتين أشتغل العمود الأول، العمود الثاني، أنتقل إلى فراغ السلسلتين أشتغل منزلقة، كذلك 3 سلاسل في نفس المكان، عمودين بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، انتقل إلى الفراغ الموالي أشتغل منزلقة، 3 سلاسل، وفي نفس المكان يعني في نفس الفراغ أشتغل غرزتي عمود بلفة، ثم أنتقل إلى الفراغ الموالي أشتغل منزلقة، ثم 3 سلاسل في نفس الفراغ، عمودين بلفة، ثم انتقل إلى الفراغ الموالي أشتغل منزلقة، 3 سلاسل في نفس الفراغ، عمودين بلفة، ثم لاحظوا تحصلين على هذا الشكل، ثم أشتغل 3 سلاسل ألف الخيط حول الإبرة، وأنتقل إلى فراغ 3 سلاسل غرزة الصدفة وأشتغل صدفة، يعني 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. ستكررين نفس الشيء الذي فعلناه في هذه المرحلتين.